طب لك. ما طب. شنو ما طب؟ طب يلا. كتفه ولك كتفه. اقف، لا تتحرك. اطبق ايديك، لا تتحرك. كتفته؟ اي سيدي، شتفته. يلا خل نروح ندور. اقول لك شو هذا، بس لبن. اشرب اشرب اشرب. طيب هار، طيب طيب. امشي خلينا ندور فلوس، امشي. سيدي، صوت مال مطاية. ولك امشي، تتكذب علي. امشي امشي امشي. اقول لك شو، دورنا ما لقينا فلوس، بس اللبن شربناه. ولك شو ماكو فلوس؟ عمي يا فلوس، هذا مصنع لصنع حليب الحمير. شنو؟ اشتركوا بقناة أخوكم أمير تيمو، وجميع الروابط موجودة في هذا الفيديو. Tired of the way that things have been. Oh.